الاخوان، السلام عليكم، وكالعادة الياس شكري Apple Pro for another professional video. عيد مبارك سعيد للجميع. والموضوع ما فيه 15 Pro Max جاني. هذا 15 Pro Max، شوف، vraiment انا اللي غنحلو، ما عمرو محلول définitivement. مزيان، القصديره الياس حدا ال mémoire مالها؟ OK، فدابا التليفون مخبوط خبطه اللي هي صعيبه، تفهمنا، مخبوط exprès، يعني مولاه بقوة العصب خبطو. ما ماشي هذا هو موضوعنا. فموضوعنا شنو كان؟ انا غادي نلقى ان هذا ال shield اللي كيكون هنا مضغوط واحد الضغطه اللي صعيبه. التليفون شاعل، تي vibrer، تركبوا ال charge، تسمع ال bip ديال ال charge، كلشي خدام فين مزيان. OK، l'image ما كايناش. فالسيد جا، حلينا afficheur، ركبنا afficheur، ما كايناش l'image. فلتفادي ان تكون شي حاجة غير على سطحيا بلا ما نحلو سميتو، حيدت داك ال shield، vérifiيت، كلشي طبيعي مزيان. اذا شنو؟ اذا خصني نحل ندخل لداخل. قبل bien sûr ما نحل ندخل لداخل، هزيت الممانعات على ال connecteur ديال ال display كامل، كلشي correct، كلشي correct مزيان. نحلو التليفون، ندخلو لداخل ونشوفوا ماذا هناك. let's go. L'air chaud 500 degrés، توكل على الله، غير حاول انك ما تستوبيش في بلاصتك، اللهم يسير. من بعد la séparation ديال la carte mère، هذه ما عندنا ما نديرو بها، عندنا ما نديرو غير بهذه. ف بديهية الامر، من بعد la séparation تعاود test. OK، تعاود دير test، يقدر يجيب الله تيسير. فانا كنقول لك انا مولاه قال لك انا شوف التليفون بغيت نهز ال data ضروري، يعني كان insisterيو علاش على ال data. عندك سيدي، OK، نمشيو l'output، نعطيو l'alimentation la carte mère ونشوفوا هل هناك من جديد. فال réparation راه شبه live، فهادشي واخا يبان لك فيه تقطع باش ما نجيبوش طويل، اما normalement انا والله ما كرهت كون درت ليه live كاع، ولكن خير. alors بسم الله. OK، 150 ملي امبير، زيد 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 زيد. OK، 200 et quelques، nothing. التليفون دابا تنحس به تي booter، تيسحب معايا عادي. دابا وصل ل 700 ملي امبير، 1.2 امبير، رجع ل 800. لو السحب ديالو طبيعي طبيعي طبيعي، فهو démarre ولكن l'image ما عنديش. مزيان، قلت قبيلة انني checkيت ال connecteur. شوف l'écran question ديالها، راني مأكد منها لحقاش جربت un autre، فهمنا. عاد l'afficheur ديالو راه بقات à part، يعني جوج ديال les afficheurs درت بهم ال test، يعني كاع داكشي اللي غيطيح لك في بالك راه كديرو مزيان. ف تحت الميكروسكوب ويدير الله الخير. let's go. OK، تحت الميكروسكوب والفحص بالعين. ماذا هناك؟ ماذا هناك؟ OK. اذا الطرف ديالو فين هو؟ اذا الطرف دي هو. OK مزيان. فدابا الموضوع ما فيه عندنا ملفات اللي هما طايرين على بلاصتهم. مزيان، OK، فهذا normalement تابع لل touch، نتاكدوا منه في البيت. هو ال coil اللي طاير، الدور ديالو كيف ما كتشوف كيدخل ال PP VDD main، كيدخل على اساس هو دايز من L 92 double O اللي هي الملف اللي هضرنا عليه. OK مزيان، ال line ديالو كتسمى LX touch boost، تدخل من ال IC ديال ال boost. هذا ال IC ديال ال boost هو الصغيور هذا اللي هنا، ال U 92 double O. OK، فالتغذيه ديالو اللي كتخرج هي stable من بعد اللي هي 5 فولت. فهاد ال line ضرورية يكون فيها هاد ال coil. let's go. اشنو غنديرو؟ نمشيو تحت الميكروسكوب ونبداو في واحد الفحص اللي فاش تكون طايره الاولى احتمالية تكون طايره الثانية والثالثه. فالملفات غندوزو عليهم اللي تحركات من بلاصتها. voilà الطرا ها اللي قلنا، ها وحده شتا، ها وحده طايره على بلاصتها. مزيان. alors. 1 حيد، فإذا طاير على بلاصتها حيدها، ما عندها ما دير، تشونجا في كاع الحالات. ال line ديالها طايره، ماشي مشكل، حيدي. اذا باقا هي نيت ترجع، باقا هي نيت ترجع. مزيان، زيد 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 زيد. Okay، نرجعو على هادو. هادو محميين، فهما كيكونوا شادين راسهم شيئا ما. هذا لا، هادو لا. اذا هادشي اللي كاين. نرجعوا للملف الكبير، نشوفوا شنو اللي واقع. Let's go. ففي ال bitmap طير لنا coil اساسيه، coil اساسية ثم اساسيه. مزيان، ولاحظ ليا مع راساتك ملف قدو قد الخلا. هذا الملف اللي قدو قد الخلا راه التغذية في ال IC ال principal ديال ال display، ماشي ال power ديال ال display، ماشي IC display، فهمنا؟ فغادي نبدلو، غادي نعوضو ال line وغادي نشونجيوه، باذن الله غادي démarrer ديك الساعه. Let's go. Voilà، الملف الاساسي تم التعويض ديالو. Okay، غتبرد واحد شويه، ممكن نديرو شي test ان شاء الله. باذن الله غنشوفو الصورة دابا. Alors قلنا بسم الله، نديرو test. Okay، 150 ملي امبير، مزيان. تتفصل. نشوفو شي، نركبو كيبل اخر. هاد الكابلات ديال YCS mauvaise affaire على التذكير. وانا هنا فين وصلنا؟ Okay، 200 وشي حاجة ملي امبير. بسم الله، يا ربي الله، ما شاء الله. السهولة باش تعقبنا المشكل وباش ردينا l'image. شفتوا كيفاش l'affaire ديالها؟ بلاتي، ما عرفتش انا التصويره اللي غادي تتبع، اللي غتطلع من هنا شويه، غادي تفادي تكون شي تصويره ما هياش. استغفر الله العظيم. Mission complete. فهذه الطريقة باش كنتتبعوا اي عطل. ما كاينه حتى شي تصويره مهمة اللور. Okay، حيدوا غير النمره. Touch ما خدام، فيها خير. Touch قلنا اللي ما خدامش قبيله، نرجعوا نانتيغريو داك الملف وديال الله الخير. Okay، فدابا اللي بقى لينا كالعادة اننا ناليمونتيوها ونديرو test، وان شاء الله كلشي خدام fine. Okay، بسم الله. بسم الله. Voilà. OK، démarra التليفون، شاعل normal. ودابا لحظة الحقيقة، بسم الله، اللهم يسر. OK، فالموضوع بهذه السهولة اللي كتشوف، فهمنا؟ نتوما شفتوا كلشي قدام عينيكم، وهذه هي la carte mère اللي هضرنا عليها. فاذا كان التليفون كيجيك لاول مره، اول واحد يخدم فيه، فكون على يقين نسبه النجاح باذن الله كتكون طالعه حتى 99.9%. مزيان. الشيء الثاني، هاد العمليات هادو ماشي بالرخيص، 45 دقيقه، ولكن راك كتحط فيها انت واحد التفكير ديالك، تحط فيها العذاب ديالك. فالثمن واخا يتشاف من بعد ما ولا من طرف صاحب الهاتف، هذا لا يعني شي حاجه. فالتشخيص هضره والخدمة هضره اخرى. الثمن ديالها طالع هاد l'opération ديال، الله يبارك، ووفقنا فيها الله اننا سالي بنجاح. الشيء الثاني، عيد فطر مبارك سعيد. كان معكم خوكم شكري، ونشوفكم في another video. Peace.